الشارع، ها اكبر سراق وفساق، الله اكبر سراق وفساق واكبر دجاله، خل تسمع كل هاي الناس وتشوف الحالة، الله خل تسمع كل هاي الناس وتشوف الحالة، الله وكنا خلصنا من صدام كون النشاله، الله وكنا خلصنا من صدام كون النشاله، الله موضوع الكتلة الاكبر بالشارع كلش اثر، موضوع والله بحالنا بالكتله الاكبر، ها اكبر سراق وفساد، ذول الدجال اكبر سراق.